هل صحيح أنه لم يكن هناك في طهران مسجد للسنة كي تصلي فيه عندما ذهبت؟ لم يكن ولا يزال إلى الآن حسب معلوماتي حتى الآن؟ لا يوجد مسجد لأهل السنة. كنا نصلي في الملحقية السعودية، عبارة عن كراج سيارات يفرغ يوم الجمعة وتفرش فيه سجادات الصلاة ونصلي، وليس هناك صوت في خارج المبنى وإنما داخلي. وهناك مدرسة باكستانية ترفع منها مقاعد الطلبة ويفرش ويصلون ثم يذهبون، فلا يوجد. وكان حتى على هذا في احتجاج من الإيرانيين أنه يجب أن تصلوا في مسجد طهران، جامعة طهران، لأن المسلمين يجب أن يكونوا يد واحدة والخطيب واحد. فكان احنا ردنا أنه عدد سكان طهران حوالي 12 مليون، والذين يصلون في جامعة طهران 60,000 مثلا، يعني أين بقية المسلمين يعني؟ ثم نحن لا نعرف الفارسية ولهذا نصلي مع بعض. ومع هذا هم طلبوا إغلاق هذا المكان، طلبوا إغلاق موقف السيارات الكراج في الملحقية السعودية، طلبوا إغلاقه كمصلى تصلون فيه. طلبوا إغلاقه. كان جاء مبعوثا من رفسنجاني، شخص يعمل في الإعلام اسمه محمد صادق الحسيني، وكنا في حفل للسفراء، فكلم السفير السعودي وقال يجب أن تغلقوا هذا المكان، هكذا هي رغبة الدولة الإيرانية ورفسنجاني تحديدا. كان الكلام مع الملحقية أو السفارة السعودية مع السفير مباشرة؟ السعودي، مع السفير السعودي نعم. فهو استهجن وكلنا استهجنا ذلك، أنه هذا مكان ليس له أي شيء، يعني لا يدعى للإيرانيين أن يأتوا يصلوا فيه يعني. فلماذا مع وجود كنيس لليهود، مع وجود كنائس للمسيحيين، للزرادشتيين، كل الملل يعني، فاعتبروا أهل السنة جزء يعني ويصلوا في مكان خاص بهم يعني.